دكتور أحمد اتفضل. يا قدس أبونا، ليه البابا خريستولس في القرن الحداشر عمل كل التغييرات دي يعني؟ وقدسك قلت أربعة منهم، وربما يكون في أكتر. اللي خلانا دورنا ان البابا خريستوزولوس حاطط قوانين. بقيت مش قادر احدد هو القوانين اللي عاملها البابا خريستوزولوس دي بيفكرنا بيها بطقس الكنيسة قبل زمانه عشان ما ننساش، ولا في طقوس جديدة هو دخلها وسجلها في هذه القوانين. فاتأكدت بعد دراسة سنين طويلة إن هذه القوانين بعضها بيحفظ الطقس القديم في صيغة قانون لأنه بدأ يقع، بدأ ينهار، وبعضها الآخر هو اللي عملها في الكنيسة. يعني مثلا من بين القوانين اللي هو حطها البابا خريستوزولوس حفظت لنا الطقس القديم اللي كان معروف في يوم خميس العهد. ايه هو؟ تلاقي في قوانين البابا خريستوزولوس قانون بيقول ان يوم الخميس الكبير لا يقال التحليل لا في الاول ولا في الاخر. فده كان قانون غريب جدا. يعني ايه لا يقال التحليل لا في الاول ولا في الاخر؟ الاول اللي بيقصد بيه اللي هو تحليل الخدام، عبيدك خدام هذا اليوم، لا يقال. واللي في الآخر قصده عليه اللي هو التحليل اللي بيقال قرب نهاية القداس الإلهي اللي بيصليه الكاهن سرا. بس عشان أوصل للمعلومة ديت مفيش أي كتاب في الكنيسة بيقول لي كده، فأنا عايز أدور هل ده كلام صح ولا غلط. فبحثت في كتب الكنيسة المطبوعة في إيدينا، فتأكد ليا اللي أنا بقوله لسبب. التحليل اللي بيتقال لا يمكن يقال إلا لما يعقبه لحن سوتيس، اللي هو بعد ما الكاهن يقول التحليل نقول خلصت حقا ومع روحك. فلما تيجي كتب الكنيسة المطبوعة تقول لا يقال سوتيس، دي معناها المستتر إنه لا يقال التحليل، لأن العلاقة بين التحليل وسوتيس أمين علاقة وطيدة جدا. لا يمكن ينفصل اللحن ده عن التحليل اللي يقوله الكاهن. فلما نقرأ في كتب الكنيسة المطبوعة في إيدينا حاليا كلمة لا يقال سوتيس، ده بيأكد إن هنا مفيش تحليل، بس سقط من الكتب كلمة لا يقال التحليل. اللي قال الكلام ده أصلا البابا خريستوزولوس. بس ما كانتش دي هي النقطة الصعبة. كانت النقطة الصعبة إن في كتب الكنيسة بنلاقي بيتقال تحاليل أخرى. احنا عندنا في الكنيسة 3 تحاليل، فلقيت في بعض الصلوات يقال التحليل. إزاي بيتقال التحليل ويرجع يقول لا يقال التحليل لا في الأول ولا في الآخر؟ فبعد سنين طويلة توصلت إلى الإجابة، وهي أنه في يوم خميس العهد لا تقال أي تحاليل فيها ذكر لغفران خطايا. فصلوات التحليل اللي بتتقال وما فيهاش ذكر لغفران خطايا تقال. أما صلوات التحليل
اللي فيها ذكر لغفران خطايا لا تقال في خميس العهد. ايه السبب؟ ان الكنيسة في اسبوع البصخة بتبقى ماشية مع السيد المسيح ساعة بساعة. ففي يوم خميس العهد لم يكن الصليب قد تم بعد، ما كانش السيد المسيح صلب، وبدون سفك دم لا تحصل مغفرة. فغفران الخطايا بيكون بدم المسيح على الصليب، لأن المسيح لم يصلب بعد، فالكنيسة رفعت أو أوقفت صلوات التحليل اللي فيها غفران خطايا. الطقس ده سقط من الكنيسة حاليا. فأنا سألت في الكاتدرائية المرقسية الكبرى اللي هي تعتبر المقر البطريركي عشان أتحرى عن الموقف ده، لأن أنا بعد سنين طويلة لما عملت كده في كنيسة الدير عندي، في بعض الناس اعترضت. مارست الكلام ده في كنيستي القديمة قبل ما أجي الدير، فلما بقيت كنايس الدير وما كنتش قادر ما نفذت الطقس الصح. المهم يعني اشتكوني لأبونا متى المسكين، وهو ما كانش موجود في الدير، كان في الساحل الشمالي، فقال لهم أيوه هو ده الطقس الصح. فمجرد إن أبونا قال أيوه سابوني، أبونا قال يبقى الموضوع انتهى. فسألت في الكاتدرائية المرقسية الكبرى الوضع إيه؟ قالوا لا ده بنقول التحليل. بس قالوا لي أرشدياكون الكاتدرائية المرقسية في زمن البابا كيرلس وما بعده، في زمن البابا شنودة، أرشدياكون يوسف منصور، قالوا لي إن في زمنه ما كانش يتقال هذا التحليل. فتأكدت إنه كان بيمارس الطقس المظبوط، لكن بعد كده بدأ يهمل هذا الأمر. ده أحد الممارسات اللي قدرنا نعرفها من قوانين البابا كريستوزولوس. في قوانين أخرى للبابا كريستوزولوس مش لاقيين لها أصول قديمة، فبالبحث عرفت إن هو اللي واضع هذه القوانين. كان له شخصية قوية جدا، وكان راجل كنسي من طراز أول، فقدر يضيف صلوات كنسية جديدة على الطقس ما كانتش معروفة قبله، فدخلت واستمرت، فله تأثير شديد على الطقس القبطي. شكرا قدس أبونا، شكرا. ايه شباب. أنا آسف دكتور جمال، ممكن حضرتك تعلي صوتك شوية؟ هل التغيير ووضع قوانين في أيام البابا خريستودولوس كان بيتم عن طريق عرض القانون والموافقة عليه من المجلس المقدس، ولا كان البابا بيعمل الحاجات؟ هذا السؤال اتسألته من قداسة البابا تودروس. قلت له أنا عندي يقين أن قوانين الكنيسة بتاعة البابا كيرلس ابن لقلق دي قوانين مجمع أساقفة الكنيسة في زمانه، فدي قوانين مجمعية، دي أنا متأكد منها. إنما قوانين البابا خريستوزولوس أشك أنها قوانين مجمعية. ما عنديش أدلة موثقة تثبت إن هي قوانين مجمعية، لكن اللي قدامي لحد هذه اللحظة إن هو وضع هذه القوانين وأخذت وقتها على ما مشت في الكنيسة. يعني لما نعرف مثلا إن هو حط نظام صوم الميلاد بالوضع اللي احنا بنمارسه حاليا،
ولكنه كان لا يمارس في كنائس الصعيد لحد القرن ال17. ده بيبين شوية إن هي مش قوانين مجمعية، لكن يبدو أن هي من وضعه الشخصي وسادت في الكنيسة بعد وقت، على عكس قوانين البابا كيرلس ابن لقلق. دي قوانين مجمع الأساقفة في زمانه.